حيا الله ابو محمد، يا هلا والله وسهلا. يا مرحبا يا هلوتين على هالضويه رمث شاهينا سلام. شاهينا على رمث في هذية في هالبر، يلا من فضلك. وبراد وسعة صدر، وان شاء الله نبي نزين عشينا، نبي نطلع نغير المحل نزين عشانا ان شاء الله الليله. وانا ما زين فيه بلا ما حد واصلنا فيه الا بالغثاء، عشان ندور لنا محل نسهل يعني منه ولا منه، يعني قريب حول الخط. حياكم الله جميعا.